قوله صلى الله عليه وسلم: أمر بالمعروف صدقة ونهي عن المنكر صدقة. فإن الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر من أفضل الصدقات، لأن هذا هو الذي فضل الله به هذه الأمة على غيرها، فقال: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولكن لا بد للأمر بالمعروف والنهي عن المنكر من شروط. الشرط الأول أن يكون الآمر الناهي عالما بحكم الشرع، فإن كان جاهلا فإنه لا يجوز أن يتكلم، لأن الآمر بالمعروف والنهي عن المنكر يأمر بما يعتقد الناس أنه شرع الله، وليس له أن يتكلم في شرع الله بما لا يعلم، لأن الله حرم ذلك بنص القرآن، فقال تعالى: قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. فمن منكرات الأمور أن يتكلم الإنسان عن شيء يقول إنه معروف وهو لا يدري أنه معروف، أو أنه منكر، أو إنه منكر وهو لا يدري أنه منكر. الشرط الثاني أن يكون عالما بأن المخاطب قد ترك المأمور أو فعل المحظور، فإن كان لا يدري فإنه لا يجوز له أن يفعل، لأنه حينئذ يكون قد قفى ما ليس له به علم. وقد قال الله تعالى: ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. يوجد بعض الناس الذين عندهم غيرة وحرص على الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر يتسرعون فينكرون من غير أن يعلموا الحال التي عليها المخاطب. مثلا يجد إنسانا معه امرأة في السوق فيتكلم عليه: ليش تمشي مع المرأة؟ وهو لا يدري أنها محرم له. هذا خطأ عظيم. إذا كنت في شك فاسأله قبل أن تتكلم. إذا كنت في شك فاسأله قبل أن تتكلم. أما إذا لم يكن هناك قرائن توجب الشك في هذا الرجل فلا تتكلم. ما أكثر الناس الذين يصطحبون نساءهم في الأسواق. وانظر إلى حال النبي عليه الصلاة والسلام كيف يعامل الناس بهذه المسألة. دخل رجل يوم الجمعة والنبي صلى الله عليه وسلم يخطب فجلس، فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: أصليت؟ قال: لا. قال: قم فصل ركعتين وتجوز فيهم. ما قال لماذا تقعد، لأن الإنسان إذا دخل المسجد ينهى أن يجلس قبل أن يصلي ركعتين في أي وقت تدخل المسجد، في الصباح، في المساء، بعد العصر، بعد الفجر، لا تجلس حتى تصلي ركعتين. فهذا الرجل جاء وجلس، لكن فيه احتمال أنه صلى قبل أن يجلس والرسول صلى الله عليه وسلم لم يره، ولهذا قال له: أصليت؟ قال: لا. قال: قم فصل ركعتين وتجوز فيهما، يعني لا خفف. فهنا لم يأمر أن يقوم فيصلي حتى سأله، وهذه هي الحكمة. الشرط الثالث من شروط الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر أن لا يترتب على النهي عن المنكر ما هو أنكر منه، فإن ترتب على ذلك ما هو أنكر منه فإنه لا يجوز، من باب درء أعلى المفسدتين بأدناهم. فلو فرض أن شخصا وجدناه على منكر وليكن شرب الدخان مثلا، لكن لو نهيناه عن شرب الدخان ذهب يشرب الخمر، فإننا لا ننهاه. إذا كنا نعلم أن هذا الرجل يبي يشرب إما هذا أو هذا فإننا لا ننهاه عن شرب الدخان. لماذا؟ لأن شرب الدخان أهون من شرب الخمر. ولهذا قال الله تعالى، يعني دليل هذه المسألة
قول الله تعالى: ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم. فسب آلهة المشركين مصلحة، مشروع، لكن إذا ترتب عليه سب الله عز وجل وهو أهل للثناء والمجد فإنه ينهى عنه. ولهذا قال الرسول عليه الصلاة والسلام: لعن الله من لعن والديه. قالوا: كيف يلعن الإنسان والديه؟ قال: يسب أبا الرجل فيسب أباه، عقاب، ويسب أمه فيسب أمه. فالحاصل أنه لا بد أن لا يتضمن الإنكار ما هو أنكر من المنكر، درءا لأعلى المفسدتين بأدناهما. ثم إنه يجب على آمر بالمعروف والنهي عن المنكر أن ينوي بهذا إصلاح الخلق لا الانتصار عليهم، لأن من الناس من يأمر بالمعروف وينهى عن المنكر لينفذ سلطته وينتصر لنفسه، وهذا نقص كبير. قد يحصل فيه خير من جهة درء المنكر فعل المعروف، لكنه نقص كبير. أنت إذا أمرت بمعروف أو نهيت عن المنكر فانوي بقلبك أنك تريد إصلاح الخلق، لا أنك تتسلط عليهم وتنتصر عليهم حتى تؤجر ويجعل الله في أمرك ونهيك بركة. والله المستعان.